يقتات فمشتاق ومشتاق أنا صحبي برغم القرب صدقني مسافات التي وهبت حليها للشاعر خلعت خاتمها قالت تفضل سلت قرتها قالت تفضل نزعت سوارها قالت تفضل فتحت عقدها قالت تفضل ثم حلت شعرها وقالت للطيور ادخل الآن بيتا قصيما أيتها الهيفاء شانخة أنت في جلالك متجذرة في عطش الصحراء فكأنما أنت ضاربة في شجن القلب ومنورة قبة السماء بالأخضر مثلك مثل أمل إنك أنت أنت برغم القحط يا مرياح عليك عصفت يا مارمال عليك عصفت يا مارماح في صدرك رشقت ويمطر السحاب أو لا يمطر السحاب وأنت فقيرة وجائعة لست ذليلة أو طامعة أيتها النخلة الصامدة ما سر خضرتك الخالدة تميد البوادي أو لا تميد أمامني بيد خلفني بيد وجريدك جريد يلبس فيحيا الجريد لكن لا لكن لا أيتها النخلة وملكوت الأرض والفضاء الطيور المهاجرة والغرباء العاشق الجريح أتى وأنت امرأة لا مرودا ولا حناء برموشك المذببة مرحي سلاما صمتك الصاخب أوحي كلاما جدائلك المضللة اجعليها خياما لمجمع العشاق عند حضرتك يجتمع ولم تسند جرحك ذا العذراء فاهتززت لها وساقت التمر أيا حاضنة الأنبياء كم قاس هو الدهر على الشعراء يا أيتها النخلة على صدرك البلح يتأرجح ووسط جذعك الممتلئ رحيق عذب صاف ما أشهاه القدح فاسقينا يا نخيلة وعلمينا كيف ينجلي الحزن ومتى يهب الفرح يا نخلة الشعراء لك الصبر ولم الجمر يا الساقة التمر يا الساقة التمر ولم يا الساقة